اماره عنزه شيخنا، الامارة من تتحدث عنها مو تقول مثلا انا اتحدث عن اماره لها ثقل في العراق او كذا، منين ابدي عنها؟ بالسعودية عنزه، قطر عنزه، رؤساء دول عنزه، يعني شخصيات على مستوى التاريخ هم عنزه. طبعا هم عيال وائل مثل ما قال قبل شوية واحد من الاخوة. نعم، خوتنا هاي، نخوت عنزه عامة. عيال وائل. نعم. نعم، عيال وائل، يعني هم يرجعون الوائل ابن ربيعة. نعم، ترجع عنزه بدويه، لا يزال احنا هسه عمامنا بكل محافظات العراق وبالخليج لا يزال بدو متمسكين بالبدويه. لا يزالون. لا يزالون. بالخليج لحد الان طبيعتهم هي. طبيعتهم، وعندنا نفس الحالة بالعراق، هي بقت البدوية، واليوم البدو هو اصل العربية. اكيد. اصل العربية البدوية. فمن تجي على عنزه، عنزه من تجي هسه نجيك نجي ليبيا. ليبيا عنزه عندنا هواي، ومن ضمنهم القذافي. قذافي، القذافه من الفدعان. عنزه. تجي الخليج العربي كله، تجي للسعودية، السعودية اغلبها عنزه، ورئيس المملكة السعودية آل سعود من المصاليخ، من مسلم، من عنزه. تجي للكويت آل جابر الصباح. نعم، عنزه. عنزه من مسلم. تجي للبحرين آل خليفة. فهاي قادات عنزه، فعنزه ممتدة. عندنا من شخصيات عنزه اللي هسه دائما مرات يضربون مثل، يقول لك المصوت بالعشاء. من عنزه. شيخ الفدعان ابن مهيد. واكو رمز عنزه وابو العنزة هو الامير متعب الهذال، آل هذال. هسه احنا اليوم.